وهذا بالنسبه لينا احنا شي حاجه مهمه، وكنتمناو يعني نزيدو نقدموا. لرأيته خاشعا متصدعا من خشية الله. Dizer para ser rápido, eu mandei ele calar porque ele não é autoridade nenhuma, não tem que opinar nada. Se eu acelerava o passo, se fosse o árbitro a me dizer. وعن تلك الأنباء علق بنزيما قائلا إن كرة القدم ستخسر لاعبا عظيما وجميعنا لا نتمنى ذلك. إيلون ماسك رجل الأعمال الشهير غرد وقال مبروك للمغرب. النجمة الشهيرة والغنائية الاستعراضية شاكيرا غردت وقالت إنه دلوقتي هو. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. مكملين مع حضراتكم تغطية الحدث الكبير وهو فعاليات فوز منتخب المغرب على البرتغال ومن قبله اسبانيا وتأهلها للدور النصف النهائي. ولكن النهاردة انا طالع اعرض على حضراتكم هجوم حصل على بونو حارس مرمى المنتخب المغربي، اللي حصل هجوم بعد لقاء صحفي بعد فوز منتخب المغرب على البرتغال. وده ليه؟ علشان بيتكلم باللغة العربية. وهذا بالنسبه لينا احنا شي حاجه مهمه، وكنتمناو يعني نزيد. وتصريحات صادمة من كريستيانو وغير متوقعة اطلاقا بعد فوز منتخب المغرب على منتخب البرتغال واقصائه من الدور الربع النهائي. Dizer para ser rápido, eu mandei ele calar porque ele não é autoridade nenhuma, não tem que opinar nada. Se eu acelerava o passo, se fosse o árbitro a me dizer. لا مش بس كده، ايلون ماسك المالك لشركة تويتر وواحد من اكبر رجال الاعمال في العالم كله عمل تويتة علشان يهنئ فيها المنتخب المغربي. اما بقى الرئيس الفرنسي ايمانويل ماكرون هيحضر مباراة المغرب وفرنسا في الدور النصف النهائي. نتمنى من ملك المغرب هو كمان الحضور للمباراة، لان وجود ملك المغرب هيدي معنويات كبيرة جدا لمنتخب المغرب وللوطن العربي كله. اما بقى عن فرحة الملك محمد السادس ملك المغرب اللي كان حريص جدا ان هو يشارك شعبه من داخل الميادين والشوارع في المغرب. تتوالى وتتتابع الاحداث يوميا يوم بعد يوم بعد فوز منتخب المغرب على منتخب البرتغال. والحاجة اللي اكيد كلنا مش مصدقينها احنا كعرب ان يكون في منتخب عربي موجود في النصف النهائي. المنتخب العربي ده اللي هو المغرب اللي هيلاعب فرنسا في النصف النهائي، واللي هيكسب منه هيلاعب الكسبان من الارجنتين وكرواتيا. اكيد طموحاتنا يوم بعد يوم بتزيد، واكيد ثقتنا في لاعبي المنتخب المغربي كل يوم بتزيد اكتر كمان من الاول. وبين الفرحة اللي احنا كلنا فرحانين فيها في الوطن العربي كله يجي موقف استغراب لازم كلنا نقف عنده ونحط تحته مليون الف خط احمر. حارس المنتخب المغربي بونو اللي بصراحة في المونديال ده قدم مستوى اكتر من رائع، اللي كان جدير بحراسة مرمى منتخب المغرب. وبصراحة تصدياته كلها في مونديال كاس العالم كانت رائعة وحاسمة في نفس الوقت. بعد لقاء منتخب المغرب والبرتغال كان في مؤتمر صحفي طلع فيه وكانوا بيتكلموا عنه. وزي ما حضراتكم عارفين لعيب زي ده لما يكون متألق على منتخبات كبيرة جدا ويقدم المستوى الرائع ده لازم كل الصحف وكل الجرائد ولازم كل الناس بتبقى عايزة تصور معاه. من ضمن المصورين اللي كانوا بيصوروا معاه هم مصورين او صحفيين من دول اوروبيه، فكانوا بيتكلموا معاه وبيسالوه باللغه الانجليزيه او اللغه الفرنسيه، على العلم ان بونو بيجيد التحدث بكل اللغات سواء الفرنسيه او الانجليزيه، ولكنه كان مصر تماما ان هو يجاوب على كل اسئلتهم باللغه العربيه. وهنا اثار فضول كل الناس والموجودين لدرجه ان الصحفي قال له ممكن حضرتك تتكلم معانا باللغه الانجليزيه لعدم وجود مترجم. رد بونو عليهم وقال لهم دي مشكلتكم انتم مش مشكلتي انا، زي ما حضراتكم هتشوفوا دلوقتي. وهذا بالنسبه لينا احنا شي حاجه مهمه، وكنتمناو يعني نزيدو نقدموا اداء في مستوى باش يعني يزيد يفرح الجمهور المغربي. Excuse me, we will not be able to take Arabian questions because we don't have translators. Alors, faut qu'ils aient c'est pas notre. وده يوضح لحضراتكم قد ايه احنا كدول عربيه او المنتخب المغربي اللي شرفنا وشرف كل الاوطان العربيه قد ايه ان احنا علمنا عليهم وقهرنهم بالمعنى الحرفي، وكلهم مش مستوعبين ومش مصدقين تألق المنتخب المغربي اللي هيقابل ان شاء الله فرنسا يوم الاربعاء، يعني بعد تصوير الفيديو ده بيومين تقريبا. وده اللي هيخلينا ننتقل للخبر الثاني معانا النهارده، وهو خبر انتشر وظهر على كل مواقع التواصل الاجتماعي، وهو حضور الرئيس الفرنسي مانويل ماكرون لقاء فرنسا والمغرب في الدور النصف النهائي اللي هيكون لقاء حاسم، الكسبان هيلعب على النهائي على طول. فكلنا كوطن عربي واسلامي بننادي للملك محمد السادس ان هو يحضر الماتش ده،
لمؤازرة فريقه منتخب المغرب، وعلشان يكون دافع وحافز قوي جدا لكل اللعيبة والمنتخب المغربي والوطن العربي كله، بجانب طبعا أمير قطر اللي مشرفنا واللي بيحضر كل المباريات اللي فيها المنتخبات العربية وبيأزرها وبيسقف لها كمان وبيفرح لها من قلبه. مش بس كده، كمان رجل الاعمال الكبير والعالمي اللي حضراتكم اكيد كلكم تعرفوه ومالك شركات تويتر على مواقع التواصل الاجتماعي والسوشيال ميديا، عمل تويتايه وكان بيهني فيها المنتخب المغربي. مش بس كده، عرضت لحضراتكم موقف كمان شاكيرا لبنانية الأصل جنسيتها كولومبية، وهي طالعة بتآزر المنتخب المغربي وطالعة كمان بتبارك له وبتقول دلوقتي جه وقت أفريقيا. طب إيه بقى حكاية تصريحات كريستيانو رونالدو واخبار كتيره جدا منتشره على السوشيال ميديا ان هو اعتزل خلاص اللعب دوليا، ولحد النهارده محدش عارف اتجاهات او افكار كريستيانو رونالدو رايحه لفين؟ في منهم بتقول ان هو هيعتزل اللعب نهائيا، وفي منهم اكد وقال ان هو خلاص اعتزل اللعب دوليا، غير ان كريستيانو اساسا اكد ان ده بالنسبه له اخر مونديال ليه، وكان بيتكلم وهو متضايق جدا وزعلان على الرغم ان هو قدم للكره العالميه تاريخ كبير جدا، واكيد الارشيف بتاع كريستيانو وتاريخه مليان انتصارات. تعالوا بينا نشوف تصريحات كريستيانو قال ايه ونرجع تاني نتكلم مع حضراتكم. O que aconteceu foi antes da minha substituição, os jogadores estavam-me a dizer para ser rápido e eu mandei ele calar porque ele não é autoridade nenhuma, não tem que opinar nada. Se eu acelerava o passo, se fosse o árbitro a me dizer, mas não tem que haver polémica, é o calor do jogo, mas independentemente do que aconteceu, as coisas ficam sempre dentro de campo e o mais importante é que temos que estar. اما بقى بخصوص فرحة ملك المغرب محمد السادس بسبب فوز منتخبه ومنتخب بلاده المغرب على البرتغال، فدي اكيد مش محتاجة كلام مننا، ولكن تعالوا بينا نشوف الفرحة ونرجع تاني نتكلم مع حضراتكم. ملك المغرب حب ان هو يحتفل مع الشعب المغربي في الميادين والشوارع، ودي لفتة جميلة جدا ومنتظرين منه تواجده وحضوره في مباراة المغرب وفرنسا ان شاء الله، اللي نتمنى باذن الله فوز منتخب المغرب ويكون اول منتخب عربي يوصل لنهائي كاس عالم عبر التاريخ. واكيد كلنا كوطن عربي واسلامي هنساند منتخب المغرب، وزي ما قلت في كل حلقة وهفضل اقولها، كلنا بامر الله في ظهر منتخبنا الوطني المنتخب المغربي، ونتمنى له باذن الله الفوز. ودي تكون نهايه حلقتنا النهارده. يا ريت لو المحتوى بتاعي عجبكم ما تنسوش دايما تدعمونا بلايك وشير وسبسكرايب ومفعل زر الجرس علشان دايما يوصل لكم مننا كل جديد. كان معاكم محمد عوض.